هاي جايز، كيفكن؟ معكن نور للطب الأعشاب. بتمنى تدعموني بشير ولايك وما تنسوا تفعلوا الجرس. من قديم الزمان على دور ابن سينا كان التداوي بالأعشاب هو الأساس بالعلاج، وما صارت الأمراض تكتر حوالينا إلا من الأدوية اللي مناخدها، وما في دواء أبدا أبدا إلا ما له أعراض جانبية. لهيك شو حلو نرجع للطبيعة. اليوم وأنا بجنيني حبيت أحكي لكم عن النعنع. كلنا بنعرف إنه النعنع مفيد كتير للمغص وهو طارد للغازات، بس كمان النعنع هو منشط للغدد اللعابية والأنزيمات الهاضمة، ويعتبر فاتح للشهية. لهيك هو من المقبلات بيدخل بكتير من الأطباق. كمان بيعمل تعزيز لصحة الفم، وبيحارب الريحة الكريهة، وبيحارب التسوس، ولهيك بيستخدم في صناعة معجون الأسنان وصناعة غسول الفم. بتساعد أوراق النعنع على تخفيف الاحتقان بالأنف، وبتسرع عملية الشفاء من نزلات البرد. النعنع له دور بعلاج مرض السل وتخفيف عوارض الربو. يعتبر النعنع مسكن للآلام، مش بس آلام المغص، كمان تشنج العضلات ووجع الرأس، وهو مكافح للاكتئاب وخافض لضغط الدم. يتاخد النعنع مباشرة أو منقوع بالمي المغلية لمدة 10 دقايق. بتمنى أكون زدت على معلوماتكم، وتتابعوني دايما مع نبتات تاني. وللعلم بيتوفر عندي دواء هام للمغص، للي بيهمه الأمر يتصل على الرقم 70 72 63 86. شكرا لمتابعتكم.